السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونك؟ وش اخبارك؟ ان شاء الله بخير. عيد مبارك، عيد مبارك، كل عام وانتم بخير. العيد قرب وال lag جاء من برنامج مخيس. المهم اليوم جايب لكم server جديد، server بروس كرافت. هذا ال server سيرفري. المنضمين ثلاثة، انا ودحوم واي ابراهيم، انا اي دحوم وابراهيم، اي ابراهيم 7 وبس. ان شاء الله هذه تبدا سلسلة. وشروط الانضمام: اول شيء like، subscribe، favorite. ثاني شيء ترسل لي على سكايب. ثالث شيء ولا اقول لك هذه من القواعد، ما اعطيك up لو انا متاكد. المهم ايه، ان شاء الله هذه بداية سلسلة جديدة، سلسلة multiplayer. بس دحوم معي يصور معي. انا وحيد طول عمري. ابي امي. لا خلاص، امزح امزح. شو اسمه، ويمكن ايه نبي ال15. الحين منضمين ثلاثة. طبعا لا تقولون هذاك spawn، تشوفونه 131 عن بيتي انا ودحوم. ابراهيم انضم لنا بالاخير، هذا mob trap. المهم بس هذا يمكن هذه البدايات. انا يا اخي lag شنيع. اي صح، وعطوني برنامج، يعني اكتبوا لي بال comment برنامج، شلون اقول لكم، برنامج يصور بدون ما يعلق لك اللعبة. انا عندي هذا my screen recording، بس يعلق اللعبة، كل ما فتحت يعلق اللعبة. شوفوا، والله بدونه صافية اللعبة، تمام. المهم ترى ما صار لنا 6 ايام بال server، يمكن بس، وانا الوحيد مدرع diamond، يعني لا تخافون. والمكركة ما ظنتي الا في اصلية. خلاص خلاص، وما ادري في اصلية ولا لا، ما ادري بظن اصلية ولا لا، بس اظن انا بس مكركة. زي ما قلت لكم، شروط الانضمام هذولي، اللي هي like، favorite، subscribe. ثاني شيء، شلون اقول لكم، احب ابارك السبيد، خالد سبيد. احب ابارك تقريبا من 8000 مشترك. مبروك، تستاهل 100,000، عقبال مليون. و بس هذا يمكن، بس لو تبون بعد تكون سلسلة مع اعضاء ال server ما عندي مشكلة، اخليهم يجون. ال server عبارة عن وناسة بس، مودات موجودة، PvP، في ساحة نسويها بعدين، يعني يا دخلوا ناس كثار نسويها، واللي بيحارب يحارب. و ما فتحنا ال Nether للحين، بس يمكن ايه ما فتحنا ال Nether للحين. ها شوفوا هذا ال obsidian. يا اخي يا اخي البرنامج ذا، اخر برنامج، اخر تصوير، وين هذا obsidian؟ سبع حبات. بس يمكن ثاني شيء، اذا تبغون ننزل كود 7، كود 7، كود 9، او كود Ghost الجديد اللي بينزل قريب ان شاء الله، اكتبوا لي بال comment. واذا حابين بعد انزل grand، تفحيط، هاكات، متين، العالم مكعب، اي شيء تبونه اكتبوه بال comment، من عيوني ابشروا. يمكن هذا اللي عندي. طبعا عادي لا تشوفون، ترى العالم ما رندرته للحين، يمكن بس شوية رندرته اول من دخل انا، وبعدين دخلت اي دحوم، واي دحوم دخل اي برهوم. نبي ناس. وبيدخل واحد عضو جديد اسمه محمد 98 اظنه، ايه محمد 98. هذا لو دخل سكايب دخله. بس هذا يمكن محتوى الموضوع، وارجع اقول لكم اذا تبون نسجل حلقات من ذا مع اعضاء server caving، بحث، كذا حاجات، علموني وابشروا. خلاص، بركب مودات عشان يعني ما يصير طفش زي كل multiplayer، مثل مودات، مثل mod Hexxit للمكركة بركبه، mod FTB للمكركة بركبه، بس تروحون ل command block. المهم، بس هذا اللي يمكن اللي كان عندي اليوم. اتمنى ما تنسون الدعم من like، favorite، subscribe. ما أنت بعد اي شيء تبون ثاني مرة اقول لكم اكتبوا comment، واللي يحط dislike لا هنت اكتب لي بال comment وش سبب dislike، يمكن اعدله، يمكن ما اقدر اعدله، ما ادري. بس يمكن هذا اللي كان عندي اليوم، ونقول تصدقون اروح اوريكم spawn السخيف الماقس وارجع لكم. يلا روبات، شوي يجيكم. Back. هذا spawn ترسبن على ذي بلكة بالضبط، يكون على العمود ذا، تمشي من اي كذا تلقاني، تلقى بيتي. لا، وين بيتي؟ اي من اي هذاك هو، من هذا الاتجاه. احط لكم بلوكتين عشان تعرفون. من هنا سيدا تلقوني انا ودحوم برهوم. اي استفسار، اي حاجة عن ماينكرافت او غيره، سألني، انا موجود. بس هذا اللي كان عندي اليوم. اسف ان الحلقة قصيرة، زاد اسف على السحبة. السحبة كنت مسافر مكة، جدة، الطائف، تمشي كذا، وبعدها بينبع جلسنا 4-5 ايام، ما ادري عاد السحبة هذه كلها كلها كنا مسافرين. فاتمنى انكم تعذروني، ان ما عذرتوني ان شاء الله، اذا عذرتوني ان شاء الله الجاي اكثر واقوى و giveaway ات وحاجات كذا. نعتبر هذا هدية بسيطة مني لكم انكم تدخلون ال server مثل ماينكرافت. يلا عاد برب.